مساء الخير مزيوناتي، ومرحبا بكم في قناة بنيته وماماها. اليوم غادي نقدم لكم عصير اللي كيجي مزيون، وهو عصير ديال الخوخ بالجزر كما كتشوفوا دابا في الفيديو. كيجي والمذاق ديالو كيجي غزال. دابا غادي نبداو المقادير. عندنا الخوخ كنغسلوه وكنخليوه هيداك، ما كنقطعوهش. وعندنا الجزر اللي كنقطعوه. الكمية ديال الخوخ انا عملت كيلو والجزر عملت نص كيلو. كناخذوا طنجره ديال الضغط كوكوط، كنعملوا فيها الماء الكافي اللي غادي نطيبوا فيه هاد الخوخ والجزر، كنضيفوهم. من بعد ملي كنضيفوا الخوخ وكنضيفوا فوق منه الجزر، كنعملوهم يطيبوا لمدة نص ساعة. من بعد كنحيدوه من فوق النار وكنخليوه حتى يبرد. عاد كناخذوا الخوخ وكنحيدوا له العظام ديالو، وكنحاولوا ما امكن نتاكدوا مزيان ان العظام ديال الخوخ كاملين حيدناهم كما كتشوفوا في الفيديو. من بعد كنطحنوهم وكنبقاو نضيفوا السكر حسب كل شخص، حسب الرغبة ديالكم، وحتى الماء. الا بغيتوا العصير يكون خفيف ضيفوا كمية الماء كثيرة، ولا بغيتوا يكون ثقيل شوية ضيفوا الماء غير شوية. هذا العصير هذا كيجي روعه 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 وغزال. وطبعا حنا في فصل الصيف فمحتاجين اننا نتبردوا بعصائر بحال هكا. كنتمنى تجربوه وتردوا عليا. كنشكركم بزاف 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 اللي نتوما مشجعيني بالاراء ديالكم والتعاليق ديالكم. شكرا لكم بزاف، وكنتمنى تجربوه كما قلت لكم. بالصحة والراحة.